اي هذا واحد دا يسمع بالتلفزيون، قال مراحل تكوين الانسان: اولا طفل صغير، بعدين يكبر يصير مراهق، يصير شاب، تزيد. قال هذا جاي مسلت ان خمس مراحل الانسان يمر بيهم. اللي بصفة قال له: يابا، هذا اختصاص دي يحكي. قال له: خايب دروح، اولا اول مرحلة يمر بها الانسان هي مرحلة القرد. قرد. قال: القرد شنو؟ قال: يظل يقمز من شجرة لشجره، يحب ويتزوج وكذا هيك. قال: هم منطقيه. قال له: ثاني مرحله؟ قال له: مرحلة المطي. قال: هاي مرحلة المطي شنو؟ قال له: من يتزوج وهاي يظل يحمل علاليق وهاي. صح، هاي صح. قال: زين، المرحلة الثالثه؟ قال له: مرحلة الكلب. الو، شنو مرحلة الكلب؟ قال له: قاعد بالطرمه ويصيح: طف الموتور، اشعل الداك، هذا يا طلع يا فتح الباب، طف القلوبات زايده. قال له: والله مقنع. قال له: المرحلة الرابعه؟ قال له: مرحلة الصونده. قال له: شنو الصونده؟ قال له: وين ما يجي كاظ الصونده ويرش ويرش. ما أعرف انت مرحلة المطي. تدرون هاي المراحل كلها احنا ما إيه. يرش. قال له: زين، هاي بقت بس يعني ايش بقت يا مرحلة؟ قال له: مرحلة الخير والبركة. يا الله. قال له: شنو مرحلة الخير كل زين. والبركة؟ قال له: مجلوط وقاعد بكرسي، يفوتون من يمه، قال له: عفو، ترى هذا هو الخير والبركة. حلوة حلوة، صبوح، بداية زينة.